ما هو الشيء اللي خلى المجتمع الجزائري يفطن ويتولاه لهذه ظاهرة العنف وعصابة الأحياء وبيع المخدرات والسرقة والضرب والجرح العمدي والحقرة والغبينة؟ كيفاش الشعب تولاه enfin تولاه ولات الشغل ظاهرة كي ولات بلادنا هي مواقع التواصل الاجتماعي، parce que كان كاين خلط في المفاهيم. حنا بكري الانسان اللي كان يبلغ كنا نقولوا له indicateur، مجتمع يقول له indicateur ولا يقول له الزفاف تاع الدولة. بكري ما كانتش هاد الروح الوطنية والرجوله والقول الحق والامر بالمعروف والنهي عن المنكر، ما كاش عندنا. ما تخلعوش، حنا كبرنا على هذا المناظر البشعة. الناس اللي يسكنوا في quartier populaire كبروا بالسيوفه والشواقير والمخدرات والتطياح والخيانة ودعوة شر. حنا كبرنا، بصح حومه فيها 1000 راجل ما كاينش، ما غاديش 1000 راجل يمنعوا ظاهره كيما هذه تخطي راسي وتفوت. وكانوا من la police يديروا perquisition، جوارين و la famille هما اللي دسوا الزطله ولا cachet تاع السيد، يحموا هذاك الانسان، يحموا ذاك المجرم. من الغريان يطيح برا ويسب ربي ما كاش لي يهدر. هاد الظاهرة مش ما راهيش جديدة اخوتي، هذه بما كسبت ايدينا. حنا الشعب هو اللي هيأ الجو باش الامور تتفاقم. الموسيقى اللي غنوها البيضاء الطبسي البوشيه المنا، والشعب يرقص و normal. والشعب اللي يرقص ça veut pas dire باللي الناس ماشي ملاح ولاد فاميليا وكل شيء، بصح ما normal زعما عادي، وربي راه يخلص وصاي. فهمتوني خوتي ولا لا؟ زعما خاصكم تفهموا باللي الامر ماشي question تاع شفنا فيديو واحد يضرب في واحد بواحد الطريقة بشعة، حنايا حنان ايا غادي نقضبوه، ايا غادي تجي brigade spéciale. قضية لن يغير الله بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. القضية اعمق بكثير من اننا يديروا لنا brigade spéciale. انا راني عايش في ماريكان، FBI، CIA، la police منا، وما قضاوش على الجريمة. مين يفسد لك المجتمع؟ الدولة ما عندها ما دير. الدولة لازم التوعية والتبليغ والتربية، وهاد الناس اللي يغنوا غنى ماشي مليح، وهاد الناس اللي يديروا حاجة خاطي الاخلاق وخاطي الاسلام وخاطي القانون، يليق لهم ينزجروا. والمجتمع هو الذي يعالج، المجتمع لازم يعالج. حنا بكري كان واحد من يطيح على بوندا ولا يضرب بالخدمي كنا نقولوا هذا بدراعه هذا رجله. حنا غير هنا تواصل اجتماعي وكل شيء. وجداتي كتقول لي يا ولدي اللي يبغي يدل الله يسلطه عليه. كيفاش 500 راجل يغلبوهم ثلاثة تاع الفروخه، حاشاكم وحاشا قدركم، ثلاثة تاع الساقطين؟ ما كاش اللي يهضر يقول لك تخطي راسي وتفوت. واللي يدخل للحبس الشوكولا والدخان ويقضبها غاية ويزيد يهبل، يزيد يهيج، يزيد. المشكل راه عميق بزاف. ما رانيش على الناس اللي دخلوا الحبس ظلما ولا غلطه ولا تقدرت، ولا انا هذا الانسان اللي يبيع المخدرات ولا يزكر في واحد ولا يضرب واحد في الوجه ولا واحد ماشي راجل. المسلم من سلم الناس من لسانه ويديه. ازمة اخلاق وازمة تحمل مسؤولية والوطنيه وحب الوطن اختصرناه في الكورة. هذا ما اختصرناه. دوك البوليسي وهذا la brigade صح غادي يعسوا عصابة الاحياء. ايا واللي قيسوا الزبل، واللي قيسوا الزبل يزبلوا الجزائر، زبلوها كاع. نديروا لهم ثاني brigade spéciale. اللي يديروا السحور ويحسدوا ويبغضوا ويديروا المشاكل نديروا لهم brigade spéciale. الناس اللي يغشوا، الناس اللي يترافيكوا، هذو كاع الشعب، هذا كاع الشعب، حكومة الشعب، la police الشعب، كاع الشعب. الانسان من يبعد على طريق الحق ويبعد على ربي ويبعد على الانسانية ويبعد على la logique ويبعد على الاخلاق ويبعد على العادات، هذا ما يصرى له. كاع نسمعوا، كاع المجتمع كاع يسمع الغناء تاع البيضاء والبوشيه سنوات وسنوات. واش راك باغي تخرج؟ تخرج لي علماء، تخرج اينشتاين، تخرج لي امام احمد بن حنبل، ها غادي تخرج لي واحد délinquant. ايوا زعما الناس هاي اجابوا واحد la brigade غادي صايغ ينعلو الشيطان. اودي ربي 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 كان ينهى البشر برسوله، كان يقول رسوله كون ما تتقوش ربي غادي ربي يقلب عليكم الارض. وما خافوش من ربي، البشر يخافوا من الله، من العقاب. البشر يليق لهم الدعوة الى الله، يليق لهم التوعية، يليق الاب يدير خدمة اب. بكري كاع الجوارين كانوا يضربوا، كاع الجوارين يربوا. دروك جارك ولد جارك يطيح تضربه، يجي بوك يجبد، هو يجبد بوشيه ويبغي يدخلها فيك، يقول لك كيفاش تهضر هكا مع ولدي. معلمه ولا استاذ يبغي يربي غريان، يحصراه دوك اليامات، ولاو يجيبوا والديهم يضربوا المعلم. الشيء اللي رانا فيه ماشي سبابه هاد les délinquants ولا هاد الشباب الضايع هذا، ان التربية ما كانش، والاسرة ماهيش تلعب دورها، والمجتمع ما راش يلعب دوره. وتجيب اللي تجيب، تجيب اللي تجيب، تسخر الامكانيات اللي تسخر. لو كان مشي المجتمع يوعى ويربي ويولي مسقم ويولي عنده واجب تجاه وطنه ويكون انسان يخاف من الله، اقسم بالله العظيم ما عاد تجيب، غادي تقعد كيما هكا الدعوة غادي تزيد تتفاقم. الجامع ما راه يدير خدمته، والمدرسة ما دير خدمتها، والاسرة ما راه يدير خدمتها، ولا تخطي راسي وتفوت، تخطي راسي وتفوت. الدل والهوان واللي ينهى عن المنكر يتسمى ماشي مليح. نعرف واحد السيد انا خطره دخل روح عنها، جاو هاد الناس ضربوه، شا قالوا عليه الجوارين؟ قالوا ها هو دخل روحه، هو حسب راه طارزون، هو كاع خير منا. مجتمع خطير، مجتمع واعر واعر، ماشي مومن، ماشي مومن. شا قدنا نديروا les brigades حنايا؟ الدولة بلا شعب ما غادي تقضي والو، ما غادي تقضي والو. والدفاع عن النفس ما كانش. صح انا بوليسي، شا قده كل مواطن ندير له بوليسي عساه. خاص تولي عندنا المفاهيم، خاصهم يليق لنا المفاهيم تنقلب. شفت حاجة نبلغ، وعندي le droit باش نحمي روحي. pourquoi كاع العالم عنده le droit باش يحمي روحه، انا كجزائري على ما عنديش le droit؟ ما رانيش نقول لك باللي تمد اسلحة بيضاء ولا، بصح كاين coupe-courant، كاين climogène، كاين واحد père de famille، واحد كبير père de famille، معلمه وحده تبكر، وحده شيره مسكينه تخدم في usine، على ما تعطيهاش coupe-courant ولا تعطيها باش تدافع على روحها، تدافع على روحها وتعيط لك. حنايا انا راني في l'auto تي، راه عندي climogène تاعي، على خاطش دايرين فيا الثقة باللي انا مواطن واعي. خاطش كنت تسوي نفسي واحد يعايرني نديرها له يدخلوني للحبس ونتلقى اشد العقوبات. يعطوك باش تدافع على روحك parce que على بالهم باللي راك فاهم، كنت غلط شي يصرالك. بس حنا ما نجموش، راني فاهم الدولة ما تنجمش، parce que تقول لك الشعب ماشي واعي، تولي وحده تعاير وحده في بيس تجبد لها وتضربها. على بالي، بصح يليق التوعية، يليق المستوى، يليق الثقافة، يليق نبدلوا العقلية تاعنا، ماشي غير brigade brigade. قد ال brigade تخدم هاني غير هنا، غير هنا ولات الثقافة تاع التبليغ وهذه. بكري حنايا ما كان اللي يعيط يدير واجبه كمواطن صالح ينتعد زفاف. هذه العقلية خصكم تقلعوها اخوتي، وكون ما تخافوش ربي وترجعوا لله، نقسم لك بالله العظيم مازال ربي سلط علينا الافات الاجتماعية، سلط علينا الزلط وسلط علينا القمل، غادي اكثر من الفراعنة، اكثر من الفراعنة. السلام عليكم.